نهار 15 مارس 2022 تلاقى وزير الخارجية الروسي بوزير الخارجية الإيراني. المؤتمر الصحفي بين وزيري الخارجية الروسي والإيراني. ونفس النهار 15 مارس 2022 خرجت الحكومة الإيرانية كتقول بأنها تعرضت لهجوم معلوماتي على واحدة من أهم منشآت النووية اللي في إيران، واتهمت علنيا إسرائيل والموساد، وقالت بأن المدير ديال الموساد تكلم مع واحد الشخص مسؤول في ديك المنشأة وخدم عنده معلومات. التلفزيون الإيراني إن الحرس الثوري تمكن من إحباط عملية تخريبية ووصفها بالمعقدة كانت تستهدف منشأة فوردو النووية قرب مدينة قم جنوب العاصمة طهران. وأضاف التلفزيون الإيراني أن إسرائيل كانت تخطط للقيام بعمل تخريبي كبير بالمنشأة قبل حلول 20 من شهر آذار مارس الجاري. ونهار 15 مارس 2022 تعرضت إسرائيل لأكبر هجوم سيبراني، أكبر سيبر اتاك في التاريخ ديالها، ونهبوا منها معلومات، وكيقولوا كاينين بزاف ديال لي هاكرز اللي موراهم منظمة ولا دولة بالأحرى هي اللي قامت بداك الهجوم. التي تعرضت للهجوم مواقع وزارات الداخلية والصحة والقضاء والرفاه ومكتب رئيس الوزراء نفتالي بنت. ونقلت هآرتس عن مصدر أمني إسرائيلي قوله إن هذا أكبر هجوم إلكتروني على الإطلاق ضد إسرائيل، ورجح أن تكون جهة حكومية أو منظمة كبيرة هي التي نفذت هذا الهجوم السبراني. السؤال اللي خصنا نطرحه مع راسنا هو مال إيران؟ علاش فين ما كتجبد إيران ميريكان كتقرص؟ علاش إيران مهمة؟ شنو هو التاريخ بين إيران الإيراني والأمريكي؟ علاش إيران ديما خاشية نيفها في المشاكل؟ علاش هاد الاستقبال اللي دار الوزير لافروف الروسي النظير ديالو الإيراني خربق الغرب؟ علاش وزير الخارجية الروسي وسط الحرب وسط الكيرة في أوكرانيا قرر يعيط لوزير الخارجية الإيراني بالضبط ويستقبلو عنده؟ شنو المعنى ديال هادشي؟ خاصكم تعرف أن من الحرب العالمية الثانية أصعب وأكفس وأخيب دوسي عنده هو الشرق الأوسط. كاع الرؤساء الأمريكيين الإخوان كيهربوا من الدوسي وكيتمناو يتسد. خاصكم تفهموا واحد القضية مهمة في الشرق الأوسط. أي منطقة في العالم عندها منظمة ديالها. أوروبا عندها الاتحاد الأوروبي وعندها حلف شمال الأطلس، إفريقيا عندها الاتحاد الإفريقي، أمريكا عندها المنظمة ديال الأمريكيين، آسيا عندها المنظمة الآسيوية، الشرق الأوسط الإخوان ما عنده حتى شي منظمة. إلا ناض فيه صداع ولا ناض فيه مشاكل ما يمكنش يتجمعوا ويهضروا بعضياتهم. علاش؟ حيت أصلا ما متفقينش. ما يمكنش تجمع تركيا والسعودية وإسرائيل وإيران ودول الخليج في نفس الطريق، لا يمكن، ما غيتجمعوش ليك الإخوة. دونك تما كاينه واحد الروينة، والعنصر المشاغب اللي منوض ديك الروينة الأمريكان هو إيران. ما الأمريكان أصلا مع ديك المنطقة عندها مصالح جيوسياسية كتار تما الإخوان. النص ديال البترول ديال الكرة الأرضية كاين تما، واكبر مشكل عندهم تما مع ايران الاخوان هو النووي الايراني، والنووي الايراني هو اكبر مشكل ديال الشرق الاوسط. حتى شي حاجه ما كتهدد الوجود ديال الامريكان والوجود اسرائيل في الشرق الاوسط قد النووي الايراني هو اللي يقدر يخبره. وفي هذا الاجتماع اللي طرا بين لافروف وزير الخارجيه الروسي ووزير الخارجيه الايراني في 15 مارس، من يلاه بدا الاجتماع جبد الشرق الاوسط بحال اللي كيلمح الامريكان، عارف بان البوان فيبل ونقطه الضعف الامريكان هي الشرق الاوسط. سوف نناقش بيننا اليوم موضوع سوريا والنقاط الساخنة الأخرى في الشرق الأوسط. ثاني أكبر دوسي دابا كيرعب الغرب وكيرعب أمريكا بين روسيا وإيران هو النووي، الاتفاقية ديال النووي الإيراني. قبل ما ندخلوا فيها خصني نشرح لكم قبل شنو تعريف هذه الاتفاقية. إيران الإخوان بغات تديفلوبي النووي ديالها، كنهضروش على أي نووي، هي بدات بالنووي المدني اللي هضرت لكم عليه، اللي كاين عند بزاف ديال الدول العربية، منهم العراق، منهم مصر، منهم ليبيا، هذاك ما فيه حتى مشكل، هذاك كتستعملوا للطاقة. هما بغاو يدوزوا العسكري كاين واحد الكلوب فيغمي في العالم اللي فيه 9 ديال الدول اللي عندهم، هما بغاو يكونوا 10 دولة كتملك القنبلة النووية الذرية. وباش تدوز من النووي المدني للنووي العسكري خاصك تخصب اليورانيوم، خاص اليورانيوم يوصل لواحد 60% ولا 90% ديال التخصيب باش يولي يقدر يستعمل في القنبلة الذرية النووية. الشيء اللي كيقولوا بزاف ديال الناس ايران ديجا واصله ليه، ولكن امريكان ما عمرها غادا تقبل، ما عمرها غادا تسمح ايران يكون عندها القنبلة النووية الذرية. علاش؟ اول سبب الاخوان الا مشات حتى ايران ولات عندها القنبلة الذرية غتنوض السعودية تبغي ديالها، غتنوض مصر تبغي ديالها، غتنوض تركيا تبغي ديالها، دونك غتولي عندها واحد الشلاضه تما واحد الروين، وتقدر ايران تهدد ديريكتومون اسرائيل ديك الساعه وغادا تتحكم في المنطقه. امريكان ما عمرها غتسمح بهادشي. ملي بداو الايرانيين كيخصموا في داك اليورانيوم ناضوا الغرب هما يسدوا عليهم الاقتصاد، بحال هادشي اللي طاري دابا لروسيا، خنقوهم داروا عليهم لومبارغو الاقتصادي توتال. The U.S. first started imposing oil sanctions in 1979. From the mid-1980s through the 1990s, the U.S. continued imposing sanctions
that focused on US-Iranian imports and entities that did business with the country. وضروا الشعب الإيراني ومنعوهم من يصدروا الغاز والبترول ديالو، ودخلوا المفاوضات مع إيران من 2011 ل 2015، وجا الرئيس باراك أوباما واتفق معاهم وسناو واحد الاتفاقية ديال عدم تطوير السلاح النووي وغادي نحلوا لكم الاقتصاد ومريضنا ما عنده بال. After 2 years of negotiations, the United States, together with our international partners, has achieved something that decades of animosity has not. A comprehensive long-term deal with Iran that will prevent it from obtaining a nuclear weapon. وهذا الاتفاق طبق في يناير 2016. اوباما بغى يخفف على ايران، قال لهم شوف وين تما السعوديه واسرائيل ما قبلوش. السعوديه بعدا ما غتقبلش حيت غتنافسها في السوق الدولي ديال البترول، بغات تبقى بسدود عليها ما تصدرش داك البترول اللي عندها، واسرائيل ما بغاتش كاع نهائيا ايران تهز الراس. Standing firm, ratcheting up the pressure until you get a better deal, and a better deal would roll back Iran's vast nuclear infrastructure. واللوبي اليهودي الايباك ضغط على اوباما مزيان، ضغطوا عليه وقالوا له هادشي اللي كدير راه غلط، والجمهوريين كانوا ضد اوباما. فاش جا ترامب 2018 شنو دار؟ the politic of maximum pressure. I am announcing today that the United States أعلن الآن انسحاب الولايات المتحدة من الاتفاق النووي مع إيران. قال لهم غادي نضغط عليكم، ما كاينش ما غتهزوش الراس. هذاك الاتفاق اللي دار معكم اوباما انا ما كنامنش به، غادي نقطعوه، ما عندكمش الحق تخصبوا اليورانيوم، وغتسد عليكم وغنزل عليكم بالعقوبات، وغنرجعوا لطاوله المفاوضات، وغنعاود معكم مفاوضات بطريقتي انا، حيت ترامب مع الجمهوريين الاخوه. صدق الرئيس الأمريكي ما يقول إنه أسوأ صفقة في تاريخ أمريكا ومشى. ومرة أخرى فشلات الخطة الأمريكية مع إيران ودارت لي في كونترير، طرا العكس لترامب، بالعكس زادوا كيخصبوا في داك اليورانيوم وقالوا لهم نتوما ما كتوفيوش بكلمتكم، وماشي يمشي رئيس يجي رئيس وتحيدوا ديك الاتفاقية. المهم ترونات وتزادت القوة ديال إيران في المنطقة، تزاد النفوذ ديالها، ولات في سوريا، ولات في اليمن، ولات في لبنان، ولات في العراق، ناضوا كيضربوا سفن تجارية ديال إسرائيل وديال دول الخليج. نقلت وسائل إعلام إسرائيلية عن مسؤولين اتهامهم إيران بالمسؤولية عن هجوم على سفينة مملوكة لإسرائيل قبالة ساحل الإمارات. سبتمبر 2019 ضربوا المنشآت البترولية ديال السعودية ديال أرامكو. وفي هذا الهجوم على معملي نفط تابعين لأرامكو السعودية توفرت بعض الأدلة على الأقل لدى الإدارة الأمريكية، فوجهت أصابع الاتهام هذه المرة من مسؤول فيها وبشكل صريح إلى إيران. هجموا على السعودية والإمارات ماشي مرة ماشي جوج، عن طريق الحوثيين ديما مفرقعين في الإمارات. هناك إدانات لهجمات الحوثي الإرهابية التي تمت اليوم على عدة مستويات. أولا الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريس أدان وبشدة هذه الهجمات الإرهابية التي طالت مطار أبو ظبي ومنطقة المصفح. وزعموا على الأمريكان ضربوا قواعد امريكيه في العراق وفي سوريا، تخيلوا معاه. دابا 2022 كيقولوا باقي لهم شي اشهر وغادي يديفلوبيو القنبله النوويه ديالو. وبايدن اكبر عدو عنده دابا هو الوقت، خاصو يزرب، وعنده مشكل في اوكرانيا وروسيا والروينه نايضه في العالم. وبايدن دابا بغى يحيي الاتفاقيه ديال باراك اوباما ديال 2015. I think we're continuing to suffer from the very bad judgments that President Trump made in pulling out of the JCPOA. والإيرانيين قابلين، قالوا لهم عندنا شرط واحد خاصها تكون مكتوبة، إلا جا شي رئيس آخر ما غاداش تبدل. وهذا الشيء صعيب بايدن يقبلو، حيت الكونغرس غادي يرفض ليه، اليهود اللي في الكونغرس والايباك والجمهوريين غيقولوا ليه لا ما تدوش مع ايران. الخارجيه الايرانيه ما كيهضروش، ودابا هضروا قالوا اننا قراب لاتفاق نووي مع بايدن. كاع الدول كيقولوا بان امريكان وايران لقاو اتفاق، والعاصمه فيينا نهار 13 مارس راه البارحه الاخوان كانت كتوجد احتفالات بمناسبه هذه الاتفاقيه النوويه الامريكيه الايرانيه. Another roadblock in those talks between Iran and global powers on reviving the 2015 nuclear agreement. Those talks have been put on hold because of what the EU's foreign policy chief calls, quote, external factors. I think we all know what those external factors likely are. احتاج سيرجي لافروف وزير الخارجيه الروسي هو يخربق لهم كلشي ويخرج بواحد التصريح كيقول فيه حنا كروسيا ما غاديش نسنيو ما قابلينش على هذا الاتفاق النووي لايران. هادشي قالوا نهار 5 مارس اللي فات. قال نتوما الغرب الاعداء ديالنا خلقتونا بالعقوبات الاقتصاديه وما غاديش نقدروا نستافدوا بالتبادلات التجاريه والعسكريه
مع ايران. حيت باش تقبل هاد الاتفاقيه الاخوان خاص ضروري روسيا تسين، هي عنصر اساسي في الاتفاقيه. الا ما كاينش روسيا ما كاين والو. وكاين هنا التناقض، شي كيقول راه باغي تعاون ايران، شي كيقول دابا بالعكس روسيا راه معاديه مع ايران. علاش معاديه مع ايران؟ دابا ملي بلوكاو البترول الروسي الاخوان، روسيا كانت كتصدر 5 مليون براميل البترول في النهار، ودابا ملي سدوا على الامريكان كيقلبوا على بديل اللي هو ايران وفنزويلا، واللي البنيه التحتيه ديالو واجده حاليا هو ايران. ايران قالوا لهم حنا من شهرين نقدروا نزودوكم ب2 مليون ديال البراميل في النهار، تقريبا نص الروسي يقدروا يكاليو السعره. دونك الى طلقوا ايران، راه ايران غادي تكسيري وغادي تبدا تصدر البترول، وروسيا غادي الجي دي بي ديالها والناتج الداخلي الخام غادي يطيح، وهادشي روسيا تقدر ما تقبلوش في المدى القصير، ولكن في المدى البعيد هي مع ايران الاخوه. واش بغاتها تطور النووي ملي وقفوا بلوكاو ليهم هادشي ديال لا ما تقولوش لايران ما يكونش عندها سلاح نووي. شنو كيعني هادشي الاخوه؟ حيت الا كانوا 2 قوات نوويه في الشرق الاوسط الاخوان، تما امريكان غادي تدخل عسكريا، ما عندهاش الاختيار. President last week he said there are 3 options for dealing with Iran's nuclear program. That is to bomb Iran and to start a war essentially in the Middle East, continue the sanctions as they stand now, or take this deal. Is he wrong about that? عندها ديون. كنت شرحت لكم في الحلقه اللي فاتت علاش امريكان تقدر تنهار. كنصحكم كاملين تفرجوا في ديك الفيديو، جد مهمه الاخوان. دونك ما خصهاش تدخل في حرب، وايران الا مشات توصلات القنبله الذريه شنو تقدر دير بها الله اعلم. هادو هما السياسات الخارجيه الاخوان، كيكونوا اصدقاء اعداء، عندنا مصالح ولكن كتنافسوا شي حوايج اخرين. واش ايران الاخوان غادا تمشي مع الغرب ولا غادا تمشي مع روسيا؟ هذا هو السؤال اللي ما كرهتكمش تجاوبوا لي عليه في لي كومونتير، وعطيوني الاراء ديالكم الاخوان. مرحبا بجميع الاراء، نتمنى تكون عجباتكم هاد لا فيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا. كنحاول نخليكم على بال بشنو واقع الاخوان، حيت هادشي عنده تاثير مباشر عليك وعليا، سواء تكون كتبني، سواء تكون عندك طاكسي، سواء تكون عندك تجاره ديال السناك. راه الزيت الاخوان فاش كيغلى، البترول فاش كيغلى، الغاز فاش كيغلى، كنتاذاو كاملين. دونك هادشي، هاد المعلومات مهم ليك انت كمقاول ولا انت كمواطن باش تعرف فين غادي الاتجاه ديال العالم وتاخذ اجراءات قبل ما تطرى الكارثه.